Bonjour à toutes et à tous, aujourd'hui une nouvelle vidéo, c'est une recette pour un gâteau crêpe cake. Donc ça se base sur beaucoup de crêpes et ce qui fait ça va nous donner par la suite واحد le cake. Donc بالنسبة للمقادير غادي نخليكم مع ماما qui va vous présenter كاع المقادير اللي غنحتاجوهم. السلام عليكم حبيباتي، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحه سلامه وعافيه. كيف ما شافت بنتي اليوم جبت لكم انا ضيفه الشرف ديال هذه الحلقه ديال هذا الفيديو. هي بنتي بتصاوب لكم ان كيك يعني من طبقات ديال الكريب. فالمقادير ديال الكريب اللي غادي نصاوبوه عندنا هنا المقادير انا مدوبلاهم. بغيتو كميه قليله كتقسموا هاد المقادير اللي غنعطيكم على جوج. فالمقادير ديال هاد الكميه اللي استعملت انا 450 غرام ديال الدقيق، عندنا 4 البيضات، عندنا 2 معالق كبار ديال الزبده، عندنا 4 المعالق ديال السنيدات. كيف الا بغيتو تقسموها راه كتقسموا هاد المقادير كما قلت لكم. عندنا 2 معالق ديال الكاكاو صغار، يعني سافيدير معلقه كبيره ديال الكاكاو. هادو مقادير ديال وقبصه الملح اللي يعني باش تطلع البنه. مقادير الكيك هما هادو. مقادير ديال الكريم اللي غنصاوبوا به الكريم شونتي اللي غنديروا به، فهي كريم شونتي بودر مع الحليب، بلا ما نساو الحليب يعني باش غادي نصاوبوا الكريب. يطرد الحليب باش نصاوبوا بسم الله على بركه الله. غادي ناخذوا الخلاط ديالنا الكهربائي، غنصبوا فيه الحليب ديالنا. كتزيدوا 4 البيضات، ضروري الحليب ما خاصو يطرش، ضروري هادشي ضروري منه في لاكويزين. الوغ مورا 4 البيضات كنديروا سنيده ياك ماما. الوغ 2 معالق كبار السنيده، ابخي كديروا 2 معالق كبار ديال الزبده بالدايبه، الوغ يمكن لكم تزيدوا لاغوم ديال نسينا حنا في لاغوم دو فاني. دونك المقادير يعني فيها نسمه ديال الفاني، نديروا معلقه صغيره. دونك فوالا هادشي هذا سي الوغ هادشي هذا غادي تخلطوه باغ لا سيت، غادي تخلط هادشي. غنديروا دابا قبيصه الملح باش يعني باش تطلع البنه. وغنطربوا دابا
ودابا نبقاو كنضيفو في الدقيق وكنطربوا باش دغيا تخلطنا الخليط في الخلاط. Alors, on déroule par exemple 3 cuillères par 3. On enjaune, tapons, باش داكشي يكون مزيان. كنبقاو على هاد الطريقه يعني حتى يطرب الخليط مزيان في الخلاط الكهربائي ويوجد، وديك الساعه صافي يعني كيولي الوغ هنا من مورا ما كتخلطوا الخليط ديالكم كتزيدوا شويه ديال الكاكاو الا بغيتو كو لا كريم ديالكم تكون فيها الشوكولا، الكريب يكون فيها الشوكولا يكون كحلي. دونك كتزيدوا شويه ديال الكاكاو وكتطربوا مزيان. الوغ من مورا ما كتخلطوا، دونك هذا هو لا تيكستور اللي خصكم تلقاو. دونك هذا هو الخليط ديالنا، هذه هي لا تيكستور اللي خصكم تلقاو. ما خصوش يكون قاصح بزاف وما يكونش عاوتاني جاري بزاف، سائل. دونك من بعد صافي كتمشيو كطيبوا لي كريب ديالكم كوم دابيتود، حتى شي حاجه ما كتبدل في الطريقه ديال التطياب. و ابري اون فوا نطيبوا لي كريب نعاودو نرجعوا لكم. الوغ هنا من مورا ما كنصاوبوا لي كريب، هذا هو لو ريزولطا ديالنا. دونك تكون فريمون اون كونتيتي كبيره يعني اللي غتكفانا بور لو غاتو. الوغ هنا غادي نصاوبوا لا كريم شونتي. دونك بور لا كريم شونتي غادي ناخذوا لا بودر مع 250 مليلتر ديال الحليب. دونك غنخويو لا بودر كامله وابري غتخويو عليها الحليب. ودابا من بعد صافي كنبقاو كنطربوا. اون فوا نساليو غطلع لينا لا كريم شونتي غنحطوها في الثلاجه بما تبرد ابري، وغادي نرجع لكم باش نوريكم كيفاش تقادوا لو غاتو. الوغ هنا كنساليو لا كريم شونتي ديالنا، ها هي. دونك كتسالي، اون فوا كتساليوها كطلعوها مزيان. دونك الطريقه اللي كنصاوبوا بها سي كو كتاخذوا اون كريب وحده كتحطوها، كنشدوا اون بتيت كونتيتي ديال لا كريم شونتي وخصكم تدهنوها، ما خصهاش تكون بزاف ديجا دو ان باش تكفاكم. وداكشي اللي غيبقى غادي نصاوبوه كامل بجناب، ندوروه بحال هكا بجناب على لي كريب. دونك جوست كوم سا، ماشي ضروري تكون بارفيت، ماشي ضروري تكون بيان ايطالي. كنعاودو نهزو اون اوتر كريب وكتبقاو غاديين وحده بوحده. الوغ فوالا هادشي هذا كامل تو سكي ديبورد غادي نقادوه في الاخر. من بين لا كريب ولا كريب خصها تكون لا كريم شونتي. وانتوما غاديين يعني كاع لي كريب اللي خرجوا لكم لا كونتيتي كامله. بغيتو تزيدوا دي فروي لداخل كليكم تزيدوهم، سا فوتر شوا. بغيتو لا كريم شونتي تزيدوا عليهم دي كولورون باش تكون في دي كولورون، كليكم حتى تزيدوا عليها دي كولورون وتكولوريو لا كريب لا كريم شونتي ديالكم. دونك كنبقاو غاديين بحال هكا بيتي بيتي وحده بوحده، وكنعمرو بلي كريم شونتي جوسكا سكو كنكملو كاع هاد لا كونتيتي هادي. دونك اون فوا غادي نسالي هاد لا كونتيتي نرجع معكم باش نوريكم لا ديكوراسيون فينال. دونك لا انا ساليت لا ديكوراسيون، هذا هو لو ريزولطا فينال ديال الغاتو. دونك يتسمى ان غاتو كريب كيك. الوغ هنايا
طبقات ديال لو كيك avec la crème chantilly اللي كتساليو كدوروا هاد لا بارتي كامله بلا crème chantilly من الفوق aussi. Vous pouvez faire la décoration que vous voulez. دونك ها هو يمكن لكم من الداخل ديال لي كريب تحطوا دي فروي سي فو فولي حتى هي. دونك سي ا فو دو ديكوري سي ا فوتر شوا. دونك هذا هي لا ديكوراسيون فينال وهذا هو لو ريزولتا فينال. ودابا هذه هي حلوه ديال صوبات اليوم. يعني هذا هو الروتين اليومي اللي قضيته انا وبنتي اليوم، وصوبت هذه الحلوه وحبيت انا نشاركها معكم. نتمنى انها تنال اعجابكم، واكيد يعني البنوتات واكيد المقبلات ما شاء الله على الكوزينه يبغيو يخرقوا بحال هكذا باش يدوز الروتين ديالكم في هذه الايام بخير وعلى خير. وان شاء الله نتمنى انها تنال اعجابكم. هذا هو الشكل ديالها النهائي. بسيطه وزوينه واكيد غادي تعجبكم. يلا وشكرا، وما تنساوش يعني اللايك باش تشجعوا بنتي باش مره اخرى تعاود تصاوب لكم شي حاجه اخرى. الا عجبكم المحتوى ما تنساوش ديروا اللايك. الله يجزيكم بخير باش يوصلكم الجديد دائما، وفعلوا الجرس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.